هل تعلم أن أغلب الناس يعتقدون أنهم في عجز حراري، لكنهم في الحقيقة يفسدونه كل يوم دون أن يشعروا؟ واليوم سأشاركك 3 أخطاء تفسد لك عجزك الحراري وتمنعك من خسارة الدهون، حتى لو كنت تتدرب بجد وتظن أنك على المسار الصحيح. وهذا ليست نظريات، بل هي خبرة أكثر من 15 سنة في صالات التدريب، وأكثر من 10 سنوات تدريب شخصي، وأكثر من 300 عميل تدربوا معي. ونبدأ بالخطأ الأول، وهو الثقة العمياء في التطبيقات والأجهزة. أول مشكلة أراها كثيرا هي أن خداع الناس بالسعرات الحرارية المحروقة بالتطبيقات والساعات الذكية، وهذه الأجهزة قد تصل إلى نسبة خطأ من 17% إلى 87%. يعني تظن أنك حرقت 600 سعرة وأنت في الحقيقة لم تحرق نصفها، وتبرر لنفسك أكلة وجبة كبيرة وتقول أني حرقت سعرات، وأنت في الحقيقة لم تحرق حتى نصفها، في بعض الأحيان لم تحرق حتى ربعها. فالخلاصة يا عزيزي المشاهد هنا، إذ لم ينزل وزنك خلال 2 أو 3 أسابيع على أقصى تقدير، فأنت في الغالب لست في عجز حراري مهما قالت لك التطبيقات. وهذا يمر بنا إلى الخطأ الثاني، وهو تجاهل الميتابوليزم. فعند خسارة الوزن جسمك يبدأ يقلل معدل الحرق تدريجيا، فعلى كل رطل دهون، فرطل الدهون في جسمك يا عزيزي المشاهد هو خلايا حية تستهلك سعرات لكي تبقى حية. يعني كل رطل دهون في جسمك يستهلك 15 سعرة. وهذا يفسر يا عزيزي المشاهد لماذا أول 5 كيلو تحرقها لا تأخذ لك كثير من الوقت، ولكن بعدها تبدأ الصعوبة لأنك لم تتكيف على معدلك الحرق الجديد. يعني على كل 10 كيلوغرام تخسرها، فأنت في الغالب يجب عليك تقليل سعراتك أو زيادة عجزك 15 سعرة في 20. يعني 15 في 20، يعني يجب عليك لكي تحافظ على نفس التقدم زيادة عجزك ب 300 سعرة، وهو عدد لا يستهان به. ولتختار حل المحترفين هنا أيضا، وهو زيادة نشاطك. فلا تحاول مثلا تقليل سعراتك تحت 2000 سعرة، زد نشاطك وهذا يكون لك أفضل. مثلا المشي، وتقدر تشوف فيديو المشي اللي عملته سابقا، وهذا الحل أفضل من أن تخفض أكلك وتخفض سعراتك وتعيش في جوع مستمر. ولنمر إلى الخطأ الثالث، وهو الاعتماد على التحفيز فقط. فالتحفيز والانضباط أمر مهم، لكن بيئتك وعاداتك أقوى بكثير. فإذا كان منزلك مليء بالوجبات السريعة والمغريات والسكريات والحلويات، فأنت تصعب الأمر على نفسك فقط، مثل مدمن تدخين يحاول العودة على الإدمان ويجلس طوال وقته في المقهى، فطبيعي أنه سينهار في النهاية. لذلك لا تستهلك كل تحفيزك وكل انضباطك في أشياء لا معنى لها. حاول أن تنظف وجباتك قدر المستطاع، وتنظف ثلاجتك وخزانتك من الأكل الذي تعتقد أنه يفسد عليك رجيمك. لذلك عزيزي المشاهد، الصبر وفهم طبيعة النزول أمر مهم للغاية. فخسارة الدهون ليست خطية، يعني ليس كل أسبوع سوف تخسر كيلو أو 2 كيلو. أحيانا قد لا تخسر أي ميزان أو تزيد وأنت في الحقيقة قاعد تخسر في الدهون. تقول لي كيف ذلك؟ نعم، أحيانا الجسم يملأ المياه بطريقة غريبة، لأنه لديه وسائل الغريبة. الجسم عندما تقوم بتمرين كبير أو تمرين قاسي، جسمك ترتفع الالتهابات، وارتفاع الالتهابات يسبب قليل من الاحتباس من المياه. لذلك لا تعول على الميزان بطريقة جنونية، فمحيط خصرك وصور التقدم متاعه مهمة أيضا. لكن إذا مر 3 أسابيع وميزانك لم يتحرك، فكما قلنا فأنت لست في عجز حراري، وهنا تعرف أنك قد وصلت إلى مرحلة ثبات الوزن، ويجب عليك أن تتصرف، إن كان بتنقيص سعراتك وهو أمر لا أشجع عليه، أو زيادة نشاطك. لذلك الخطة تحتاج إلى صيانة مستمرة. فلا تثق في الأرقام العشوائية من التطبيقات، وراقب التكيف الأيضي والميتابوليزم متاعك وتكيف معه، وصمم بيئة مناسبة تساعدك وتلائمك بدل أن تعيقك وتحطم لك أحلامك. وتحلى بالصبر
ولا تستعجل النتائج، فبحول الله سوف تصل إلى نتائجك. فإذا استفدت من هذا الفيديو اضغط إعجاب وشاركه مع أحد من أصدقائك واشترك في القناة. وإذا أردت برنامج متابعة وتدريب شخصي والتغذية كامل اتصل بي على الواتساب. ستجد التفاصيل في رابط الوصف أدناه. ملتقانا في الفيديو القادم إن شاء الله. بسلامة.